يا سلام على هذا المنظر حبايبي الكرام، تصريح النخبة مجاني باللوز. هلو حبايبي الكرام، كيف شباب؟ بخير ان شاء الله، كل شيء منيح. الناس جاي لكم اليوم حلقة جديدة يا اساطير، حلقة جديدة، لا مقطع جديد. اول شيء عندنا نخبة المجانا Fire Pass، ثاني Fire Pass مجاني بلعبة Free Fire يا شباب. هذا Fire Pass حيكون يعني مثل هذاك، يعني حيكون مميز. أنا والله okay، ندخل معلم ونجيبه والحصول على Fire Pass مجاني. طبعا يا شباب انا شو انا صراحة، انا صراحة ثواني شوي، انا صراحة شايفين فوق ابيض معلم، صراحة انا منتظر هذه اللحظة شباب من اول ما ينزل. بس ولكن شباب في عندنا شيء ثاني هون حبايبي، ركزوا معي كيف عندنا هون بنفس الوقت اليوم يا شباب Fire Pass. لا Fire Pass شو؟ انا ماني مصحصح شباب. جمعة مبارك عليكم. اول شيء متجر غامض جديد، nice. خلينا على جنب، خلينا ندخل على ال Fire Pass اول شيء. صح المجاني، يا سلام. انقر حصول، وين؟ وينه؟ وينه؟ حصول، احصل على هذا، هاي وينه؟ يلا انا ما عملت حصول، هذا هو. okay احصل على، يا سلام، تصريح النخبة لديك 0. okay 4 تم فتح الامتيازات، نعم هلا والله، يا سلام، هلا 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 هلا. okay وهذا هو ال Fire Pass، يعني افاتار جديد كفو. صغنية شباب لحد ما شفته. okay حلو، skin بنت باللوز. هنا بلازما حبيبي والله، موسيقى يمكن لا خريطة كانت اوه ايه. تي شيرت باللوز، افاتار banner، سلاح جديد، عجرة وال ثلاجة. بس ولكن انا بتذكر كان في هون رقصة، اصبر شوي. اوه حقيبة، اوه والله nice، ماشي ماشي. والرقصة، يا سلام يا سلام عليك. okay طبعا شباب بدنا نحرق ابو جدو، نحرق ال Fire Pass كلياتها معلم. يا سلام عليك يا سلام. بروح بس حابب اشوف كمان، نخلي هدول معلم Fire Pass، يعني نسينا نعمل الحصول على الجميل. ياي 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 ياي، يا هلا والله. يو nice، حقيبة اللوز. حسنا حسنا حسنا. يو nice، كفو اللوز. ونحط الرقصة ال Fire Pass، يا سلام عليك. الى الناقة دي. okay الان شباب شوف حظي معلم بمتجر الغامض. يا بسم الله. ياي توقيف 85. اوه nice، 85 قصدي 85 يا شباب. تعرفوا شو معناتها 85؟ damn. okay اوه عندنا هون اسلحة جديدة. wow 80 معدل اطلاق النار ومدى. اوه والله هذا حلو يا طيبين، ماشي بوشي. skin بنت nice. ملاكم الرشيق. اوه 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 اوه. تعالوا تعالوا. okay طولوا، واحدة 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 واحدة، طول بالك. شو في كمان هون؟ دوس صندوق صناديق العادية، تمام. okay اوه منجل جديد كهربائي، حلو هذا. okay نجيب هذا المنجل شباب، نعمله حسن ونعمل له تثبيت مباشرة، يصير له تثبيت. ايوه الرقصة، والله حابب اشوف الرقصة شباب. ايوه اصبر لازم اشوف الرقصة شباب. سلام nice، خلينا نحطها بمكان هي. الله يعني لا مو هي، هي والله شيء مرتب. nice باللوزة. okay بدنا نكمل طيبين، نجيب هال skin البنت يا شباب. 85 حظ يا طيبين، شوات 85. damn نعملها تثبيت السلاح الجديد. حلو okay وين شو البطريق معلم؟ كل البطريق معلم باللوز هذا اقسم بالله. نعمل تزويد كمان. اوه اسلحة يا اخي، بالعادة كان بينزلوا اسلحة هيك معلم بمتجر الغمض ولا لا؟ okay انا ال AUG حلو nice. شو بقى عنا هون معلم؟ شو هي؟ ول ول والله حقيبة حلوة هي معلم. ايوه والله حقيبة حلوة يا طيبين. هات نشوف، والله حلوة، رح نشوفها رح نجربها. okay بطاقة تغيير اسم شباب ضروري ضروري هذول. اوه بطاقات الحاضنة كمان يعني ضروري ضروري انه نجيبهم. شو بقى هون عنا؟ هدول الصناديق الجميلين MP40. ثواني هون ما خلصنا هي يا طيبين. ايوه في قسام، ما بعرف ليش لما بروح بشتري شغله بروح ببعتك على الطرف الثاني مباشرة. رومات nice. شو هالرومات كانوا؟ يوم واحد كان مكتوب؟ شو؟ رومات مات يا شباب، شو كان مكتوب هون؟ اوه. الجريمة كمان نزل موسم الثاني السبب الوحيد. nice، لا nice معلم، صدقوني انا هلا شفتها يا شباب والله حلو. خلص ان شاء الله اليوم مسويات شباب راح يكون في بث مباشر. لا بس اصلا في شيء ثاني اليوم راح نعمله شباب، راح تشوفوا، راح تخليكم تعرفوا لحالكم، خليكم تستكشفوا لحالكم شباب. لا والله فكرت ممثل يوم واحد، يا الله مباراة واحدة كان مكتوب. نعم okay. شوف باقي الصناديق هون معلم هذول. اي ليه هذا ما عندنا اياه، خلينا نجيب الصناديق معلم، شوف نفتحهم بعدين هيك مقطع حاول هيك نجمع صناديق نفتحهم باللوز. شو هذا معلم؟ هذا كمان شو عندنا اياهم؟ ما يلزمنا نجيبهم. هذا كمان عندنا اياه، هذا كمان عندنا اياه، هذا كمان. هذا skin بنت نجيبه، شوف حظنا معلم يمكن يطلع لنا دايم. كيش فيهم بقى؟ نجيب هذا الصناديق كمان، صندوق الرائع والله حنجيبه كمان يا شباب. اوه هذا ما عندنا اياه شباب. حظي 85، يلا اول مرة بيطلع لي حظ ب 85، اول مرة يجيني هذا الحظ بلعبه Free Fire اقسم بالله. هذا عندنا اياه ونجيب ال skin. هلا والله بال skin. ايه ولا هذا لازم نفتحه شباب، نشوف نجربه ضروري. okay انا رح ندخل نلعب الزبل الوحيد يا طيبين، شوف حظنا شلون. يلا ولو دخلنا يا زلمة، حلو. يا ترى طبعا نشوف حظ الوضع شلون، شلون لعبي معلم. شوف يا جماعة ال rank لعبوا الزبل الوحيد اكيد ضل معلم مركزين على الاخير. اوه ضد الجوكر، يا سلام على الجوكر، هلا والله بالجوكر. ايو الرقصات الجداد، ال box. ها والله skin كمان ما يشبه شيء باللوز. ايو السلام عليكم. والله الجوكر معلم. جوكر طالع اسطوري يا طيب. اي headshot، headshot يا زلمة، headshot ولو، headshot ابو شريك. جوكر يبربر، جوكر يبربر يا طيبين، انه بربرجي باللوز يا زلمة. والله ماني مصحصح. انه يبربر جوكر. سلام عليك. هذا وهذا شو شو. يلا ال aim عندي معلم ماني مصحصح بالله. ايوه هنا انت يا هذا. ولا على البربرجي. انا الصراحة كنت حابب اجيبه one shot، بس ولكن معلم بما انه ال aim معلم لا مو مصحصح، رح نعمل الحركة الاسطورية. يا الله يا الله. ها هاي one shot يا زلمة، شوي هيك خرب بيتك. يلا اللي بعده. ايوه سلاحي المفضل شباب MP40 يا زلمة باللوز. يلا بلش التيم. لا تتيم يا صديقي، لماذا تتيم؟ ليش بده يتيم هلا يا شباب؟ ليش بدك تتيم ابو شريك؟ okay ماشي يلا مبروك عليك ال game. يعني خرجنا يا شباب. okay حبايبي الكرام والله يسعد لي اياكم. ان شاء الله مسيت رح نلعب ان شاء الله زي الوحيد. okay تعقيبه باللوز. ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذه الحلقة يا اساطير. لا تنسوا شباب تشتركوا بقناتي الثانية شباب، فاتح قناة جديدة شباب. okay بتمنى كل وصول شباب اذا مش مشترك تروح تشاهدوا هناك، تعطينا رايك معنا. روح تفرج اعطينا رايك ولو. يلا تشاو.